اهلا وسهلا ومرحبا ياه. يصبحكم بالربح والعافية ان شاء الله. تستفوا هاك، شوف تستفوا تستفوا هاك وهاك منهم. اروح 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 حبيبي اروح. شرف فيها سبيق هذه زوج boîte caisse منه ومنه وفيها جناح. طاولوا 64 مليون 2001. ذاك اصبروا ما تقلقوش ما تقلقوش ما تقلقوش. فيها عضه منه تاع ال pare-chocs هذا. واصبروا شوفوا واصبروا نقول لكم عليها طاولوا 64، عليها طاولوا 64 مليون. اخذ روح حبيبي، شفتوا عليها طاولوا 64. افتح لي capot. عليها طاولوا 64. فيها كاع الزقايق هذه حبايبي. عشاق ال série quatre، ال série quatre خير من ال série 5. وراك ادخل افتح capot، افتح صحية وخلاص. هاني نخزر فيه خسر رويدات الطايبه. اصبر افتح افتح الله يفتح عليك. فيها ال pare-chocs ولا شنو هي؟ deux boîtes caisse. ايه فيه وش يسموه هذا الموتور؟ la 130. la 130. راكم ايه هم ديتهم طلعوا الداخل. ميكانيك قال لكم امشي 200 حبيبي، سكر عليك. هروح اعطيني رقمك حبيبي. هذه راه فلوس عندنا فلوس. 0 0 7 72 72 64 64 05 05 16 16. وراها كليو ولي رقدت ان شاء الله بربي نحو 15 على الاخضر. روح على الاخضر ولا كيف على الاخضر؟ عليها وش بيه؟ والفاو تعمل هذه، يا الفاو تعمل هذه. الفاو شحال هذه؟ هذه 25 25 مليون ذي فيها مساعدة. ورا مولاها عندنا. ايه خلاص خلاص راه بعثها لي البارح هذه 25 مليون فيها المساعدة. روح كليو هذه 45 مليون. هذه كليو راني صورتها الفيديو اللي فات. وهذه كليو كيما قلت 45. قل شوية قل شوية نبيعها. اي مساعدة فيها المساعدة. احنا رانا نحو ثلاثة اربعة والسطحه كحلة فيها المساعدة. نوض لك مازوت ياك. مازوت يعني ما تنوض ما والو حبيبي راه نشوفوا فيها. فيها هنايا ايه فيها سباق فيها واحد شوية. افتح الباب الصلاة ثاني فيها الله يبارك. افتح الباب. انا رايح من الجهة الاخرى ثاني راك نشوف نطل من الجهة. الله يبارك. راه مقلشها. قلشها. والله مقلشها. ربي يحفظه ان شاء الله. ال poste الله يبارك راه اخر ال poste تاع لوغان جديد. ايه تاع لوغان شفت d'origine. هي خيرات الله يبارك. هذه ثاني البيع ب 45 فيها المساعدة. هذه ب 15 فيها المساعدة. وراه راه عندنا هي. عندنا النفس simple. ايه batterie جديدة. البراد l'assisté كلش فيه لون. لا l'assisté تجي وتروح مانيش عارف فيها fiche ولا ما على باليش. هي مريك لا خلاص تقول سخانه ما يسخن والو والو. هي تربح تقول الشيخ الاخضر هذا شحال؟ كيو كيو ال numéro تاعي هذا. لا لا ال numéro عاد الاخضر صحيح. ساي ال numéro كامل هذه عطاو 40. عطاو 40 مليون. البيع ب 48. والبيع ب 48 فيها الليل محطوط. ايه السبيقه ما فيها شيء. الاخضر يقول ايه الهضرة قال لك عاد الطولي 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 خلاص صح. ايه نيفا 17 مليون. اصبر تشوف يا ربي يجيبها زينة يا رب. المهم ال matériel هذا اللي عندنا برك واللي يشقى يشقى على هذا واش كاين. ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام عليكم.